نحكي. انا ليش هيك؟ زين، انا ليش ما حد اخبارك محمود؟ المجال اسولف. ما حس عنك 24 ساعة فاتح live انت. المهم، شو اخبارك؟ okay، الحمد لله. هسه انا يا قلت رب. توافقون. عذر الكلب لازم الندم. عندك تقييد، شو مسوي؟ والله ما مسوي شيء، صاعد وياها حسحس. ابد ما مسوي شيء. لهذا السبب اجانا تحديدا. علالي، شو اخبارك؟ امورك؟ عساك بخير؟ اهلا وسهلا حبيبي، انا بخير الحمد لله. الحمد لله، شكرا. مرحبا يا نور. Hello. Wow. Hi. عاد على طول هيك يعني، مرحبا. حبيبتي، نفس الشخص وياهم. شلونكم؟ مرحبا. شو اخباركم؟ الحمد لله، انت اخبارك؟ تسوون ما تسوون؟ شوكت قعدتوا؟ بس التليفون مالتك مثبتت على جهاز، ما جاي نسمع. صوتك بعيد. بس علي التليفون شويه، عليه لو توقفين شي بس يعني. محمود، شدية لو سلمية؟ ما اعتقد انه حنحضر ورا هذا ال live يعني. لا لا والله، بدي اضحك محمود. يلا على بالك. والله عليك. لا لا، مو وياك حبيبي، ذاك قلت انا عالي عزيز تاخذ على قبل راس لبسك برجلي موت بسرعه. يلا نور، شلونك؟ محمود، ترى انا ما اعرف. زين لو لا؟ لا، شلون؟ هسه بس أنا صوتي ما- زين لو لا؟ هسه صوت زين، انت تنشب نسمع البنية ابني اوقف. تفضلي. هسه صوتي زين لو لا؟ لا لا. زين. ما واضح. دقيقة. محمود، شو رايك بعلالي؟ هلالي يعني من الناس الطيبة بهذا البرنامج وحلو. تفاجئت، ربما كان ببالك اقول علالي والنعال، ولا مستحيل، انت مقامك اكبر من هيك يا علالي، انسان طيب والناس اللي الحلوين واللطيفين. افعالي هي اللي تقول. افعالك والبرجدي. خليني اكمل المدح يا حيوان. وعلى فكرة انسان معفن ووجهه مصفر يا خبيث، قبر لفك مجانب دعم مثل اوادم، لكن الناس ما ادري ايش فيها، والله الناس ما ادري ايش فيها. نور، احبك، يعني الناس ما ادري ايش فيها، يعني ماكو بدك بس تحكي حكاية ما يعطيك فرصة تحكي حكاية حلوة. نور. زين، انت صار لك ايش قد قلت لي تعال للبيت ولهسه ما مخابرني؟ يا ليش تجي البيت؟ استغفر. مغير شو اسمه البرده، وين ماكو؟ يا بس بابا دباع، لا عاد وقف امي بعد. دكتور. شو بالله خليني اشوف فيه شنو. لا اعذريني. شو ما فهمت. ترى مو الموناليزا يعني. شنو هاي غزال؟ يعني في فيهم جو. عفواً، حبيبتي، شلون بابا؟ ايش بيك علالي؟ هذا نفتي الموضوع. نور من وين؟ من بغداد. انا من بغداد. شرفنا. اهلا وسهلا. يعني صدق كذب يعني ولا وردة للجبل؟ صدق تحجون؟ شنو اخوان، شنو هذا؟ مرتين. ايه. علالي، شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ شو ما جاي تجي المول؟ شلونك؟ اخبارك؟ أمورك؟ ما شايفك صار لي هواين. والله انا متغير ضلعي، شنو زي لحيتك؟ لا، هي نفسها بس طلعت، كنت مزينها صفر، مو انت قلت لي امي داك شو مسوي بروحك؟ انا بالحالتين قلت لك امي ذاك، حتى من ربيتها يعني. هلا نور، هلا عمري. لا بس ما شاء الله بغداد يا عليك. روحي، thank you. حلو علالي بكل حالاتك. تقول عمرك. الله أكبر. نور، ممكن تعرفين الشيبسي وترك دنيا انا بتايجر، ممكن تعرفين تايجر والشيبسي وترك- التايجر ب 500، هذا مو زين. أوه، سلوى سلوى. والله مو زين يا بنيه. بس هذا ابو 750 مو ابو 500، ما اسمح لك. الربع، اعطيك الربع ولا شربي؟ ما قاعد سمعتها حلوة ترى، بس okay، هو بيش هذا؟ شو بالله، بس خليني اشوفه، وين اكو تايجر ب 750؟ 500. لك هذا red، لا مو ب 500، مو هذا الكبير. ايه، انا والكبير ب 750. احنا حنكمل النقاش كله عن نمات قز القرد، جاي نسولف انه جابت شيبس ثاني. كيف؟ بالعافية حياتي. الف عافية، الف عافية ان شاء الله. الف عافية. الف عافية. يا روحي يا روحي انتو. يا بصبر دا شو اسمه. ميسي مات والله، واحد كتب لي عباس. محمود، هدي، عندك تقييد. على relax. ممكن سؤال؟ ايش عجب وجهك اصفر وخشمك احمر؟ هاي خشمي انضربت علي. وجهك مقدار شلون؟ قديمه، والفلتر. سولف له، اوقف، wait. قديمة السالفه. علاء سولف المحمود الكتلة اللي انقتلتها بكربلاء. سوك بكربلاء انت شمر. الشاهين، thank you والله. يوم اقول لك بكربلاء وتنقتل، شنو تسوي؟ رايح تدفع أحمر؟ يفزع عود. سويت؟ الكرسي مالته نفس الكرسي مالتي، والله لا حرقه باكر. اسمع، راح يفزع. الحرقين. قاعد علي دريدي شنو ترى؟ انا جايبه قبلك. طب راح يفزع عود الواحد وانقتل، يقول اسبوعين. اللي يفزع لك داعم يطلع محظور. ابن عمي، ابن بس عمي. ستة. فتحة ضربة. بس سمعي، ابن عمي لقيت واحد خانقه. بعد وجهك، ايه. يلا. يلا. انا اسكت. سولف سولف، ما عليك. ما سولف. اسكت. يلا. انا سولف. سويت، رحت بدون تفاهم ضربته، الولد صغير، قلت تروح طفل هاي. طلعوا لك من الفندق، وينه وينه؟ هذول بقدك. هاي. انت حتى لو كبير، قلت لك حسون ابو ادم، عادي. من وين كني؟ حسون ابو ادم شنو؟ انا قتلني واحد اسمه حسوني وابو ادم، انا قتلني واحد اسمه ابو ادم، ليش؟ ليش احنا شنو صاير بالدنيا حتى ابو ادم يقتلني؟ المهم خي كمل المهم. السالفة. طلعوا لي، انضربت بوكسين بهاي الهوسه كلها. يعني انت وجهك هاي قبل البوكسين لو ورا البوكسين؟ لا لا، هذا قبل، هذا اللي هنا قبل. لا صدق مستحيل. إيه. هنا أنا انضربت وانضربت هنا أنا. هاي والله قمت ما افتح حلقي اسبوعين، اشرب كله سوائل. ضربك بصمغ شنو؟ تفتح عليك قبل؟ هذا العضل اللي هنا اذيت، اخ. يعني ضربك بس هنا هم؟ هنا أنا بوكسي وهنا بوكسي بس. حلاق متعرك، حلاق بس هنا مضروب. طبعا. يلا نور علاء. نور، احنا نشكرك على الشبس اللي اكلتيه، شكرا والله، شكرا. أي. محمود شدية ويصافي، يلا في امان الله. في امان الله، في امان الله، تبع bye. نفسكم، الله يحفظكم ان شاء الله، مع السلامه. هلا بيكم حلالي يا حبيبي، احبك. اكتب تفاصيله من راسي ما اشيله، راح امسح الغيمه.